سليم بقى، هو عندك زاد pages محرقسين في الكتاب الاسود. ايه، pages محرقسين في الكتاب الاسود، هذيك حاجة اخرى. هذيك ما نفهمش est-ce que هذا الدور رئيس الجمهورية ساعة باش يعمل هذا. اول حاجة الوقت وال timing ماهوش باهي، احنا حاجتنا ب réconciliation. ثاني حاجه، حتى الحكومة اللي قالت les archives، وعلي العريض كيف كيف، اللي لقى معناها des archives وكل شيء، قال ماهوش باهي وشيء يمس بالعائلات ويمس بالوحدات. باهي، حب يخرج على الصحفيين اللي خذاو فلوس من la TCE ولا خذاو فلوس من الرئاسة وخذاو تشفي وكل شيء. هو حر، ما ماهوش دور، ديما je maintiens، ماهوش دور رئيس الجمهورية باش يتلهى بهذا. ماهوش هو le chevalier blanc، فهمت؟ ماهوش دوره باش تلاقي، والوقت ال timing مش باهي، يخلط برشا كوارت. Tout le monde، tous les analystes considèrent اللي خلط، il a brouillé les cartes في الوقت هذا. ما عليناش، اما بخلاف تخرج les archives نتاع الناس المرتشين، ما تخرجش على الناس اللي ما همش مرتشين، لكن يخرج ايش قال بن علي، ايش قال بن علي في انا، ايش قال بن علي في احمد بن نور. احمد بن نور يبيع في السلاح هو محمد مزالي. باهي هذا. Bon، سامحني، انا شنو اللي يقول؟ لا، خليني نقول لك شنو يقول. يقول اللي انا عام 84. لا، يقول اللي بن علي يقول عليك. اي، يقول اللي بن علي يقول اللي انا عام 84 رجعت من فرنسا باش نسرق. Réalité، منصف بن مراد كان معايا في ال conférence de presse وينجم يشهد اللي عام 84 d'abord ما كنتش في فرنسا وما رجعتش من فرنسا. ما خرجت لفرنسا كان في 86 بعد ما وقفت ومشى محمد مزالي، بعد ما وقفت Réalité، وقتها فين خرجت لفرنسا. ما رجعتش من فرنسا وما سرقتش، وراجلها مازال هنا، كان معايا في ال conférence نجم يشهد. يقول اللي بابا عنده صاحبته في ال palier نتاعنا، وانا هددت بابا باش ناخذ فلوس من عنده، نبتز في بابا يعني باش ما نعاودش لامي. وقت اللي امي ماتت عام 71 وانا عمري 9 سنين. بالله 9، نحب نفهم، 9 سنين كيفاش باش نبتز بابا وناخذ فلوس؟ ايش نعمل بيهم؟ نحب نفهم ايش نعمل بيهم الفلوس عند باش نبتز بابا. يقول واللي انا الموساد manipulé par بن علي، احمد بن نور على الموساد وفلوس اسرائيل. هذا كلام قالوا بن علي وتعذبت منه الناس وتعذبت منه العائلات. Comme quoi وفاء الارشيف عاودوا. لا، ما يعاودوش، ما يعاودوش. هذا يتسمى ترويج اخبار زيفه باش نشكي به، مش كي يكون عنده حصانه. مانيش باش نشكي بالمؤسسه الرئاسيه، باش نشكي برئيس الجمهورية لانه يعمل في ترويج اخبار زيفه. ماهوش دوره. يزي ما تقال، يزي ما تقال قبل ويزي ما تعذبت عائلات. وهو شبيه ما حكاش على روحه؟ 12 صفحة هو يحكي على روحه، هو عمل، هو عمل، ما عمل حتى شيء. احنا عملنا. ما قالش كلمة على خميس الشماري، ما قالش كلمة على منذر صفر، ما قالش كلمة على احمد المناعي، ما قالش كلمة حتى شيء، شيء ما عمل. الكتب احنا عملناهم، 96 Félix Garron، Canada، silence tunisien، 99 Nicolas Beau، notre ami بن علي، 2009 la région de Carthage، Nicolas Beau، Catherine Graciet. احنا اللي عملناهم. عمره ما عمل حتى شيء. احنا قدمناه للناس. ادريسو الفرنساويه عندي انا، عملت له راقو الفرنسيس عندي انا، والمزيات اللي عملت عليه لا يعدوا. في قرايه بنته، صرفت على قرايه بنته انا. محمد المزالي الله يرحمه ياكل عندنا الكسكسي. خرجوا البارح على احمد بن نور مرته فاسده، جمعة عندي وجمعة عنده، ياكل في الكسكسي، مرتي تجيب له البسيسه مش خاطر هو يحب البسيسه. يخرج علينا كيما هكا، مو يوصلنا لو كان جا صاحب. Je ne sais pas par qui il est conseillé et comment il est conseillé. معناتها نهايتكم تشويه اللي كان يعملوا بن علي اليوم، على الاقل بن علي لا، عنده مشكله. عملوا في كتاب. Voilà. لا، لانه قال على معارضين اخرين، واحد يمارس في اللواط، واحد ايه، واحد مرته مرت شارع، واحد كذا. وانا زاني. هذاك هو. ها باش نقول لك شنو هي مشكلته، وباش نقولها له يلزم يعرفها، ما عادش نخبيها، على خاطر عندي des preuves وتو ننشرهم، وكلفني ما كلفني. هذا انسان ما يحملش مصطفى بن جعفر، وهما كانوا les deux doigts d'une main. حاولت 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 حتى نصلح ونقرب. ما يحملش مصطفى بن جعفر على خاطر il considère اللي مصطفى بن جعفر est plus lent que lui. يحب ال timing نتاعو من وقت اللي كانت المعارضه. كي صارت الثورة وفي كل شيء حاولت نقرب، اش عملنا؟ لكن هو يكتب في l'Audace، يكتب l'éditorial نتاعي، ساعات اعطيه l'éditorial ليه والخالد بن مبارك ال conseiller. سلمت انا في l'éditorial في باريس، سلمت، نعطيه لخالد بن مبارك ونعطيه لسيان بن سدرين ونعطيه لمنصف المرزوقي. هو اللي يكتب l'éditorial، انا نكتب la plume déchaînée ونتلهى بالاخبار، حاجة اخرى. هو ي considère اللي مصطفى بن جعفر il est lent وما يحبوش. اش عملنا؟ دوب ما روح كتب son arrivée à l'aéroport في l'Audace، وانا مازلت في باريس خاطر روحت الاخراني انا بعد الثوره. هما روحوا الكل يحبوا على البلايص، انا روحت الاخراني. كتب على روحه. كي روحت انا من بعد عملت كيما عملت له interview اللي هو، عملت interview لمصطفى. مصطفى صاحبي زاده، نعرفه قبله ما مصطفى، قبل المنصف انا مع عشر مصطفى. أنا عملت interview لمصطفى بن جعفر، انا حر في جريدتي يا اخي تملكها. جات ال maquettiste بحذايا للدار نهارتها تعب شويه، ال maquettiste وخويا عملنا هكا la une، باش نحطوا وقتها بالجرأة بالعربي: مصطفى بن جعفر راجل المرحلة القادمه. زيك ما صارتش انتخابات، avec un point d'interrogation. من غدوه الصباح يقيمني 7 نتاع الصباح، ضرب التليفون، الو، قال لي خنتني. شنو؟ قال لي خنتني، ما عادش عندنا علاقات، وعلق عليا التليفون. يا اخي بعثت له SMS، قلت له ton comportement de ce matin aura des conséquences sur notre amitié. يبعث لي هو mail، يقول لي si tu considères que MBJ est l'homme de la situation، alors je te dis adieu. هاي كيفاش بدات الحرب. اذا كان انت عندك مشكلة مع مصطفى بن جعفر، الجريدة ماهيش نتاعك، نتاع الناس الكل، نتاع التوانسة الكل. عنده الحق فيها مصطفى كيفك انت، وتدبر عليا انت، tu me finances، عمرك عطيتني دينار؟ تيجي بعث لي mail، عندي mail عليه، يقول لي envoie-moi le DAS par PDF. وقت هو عنده caisse noire تاع بن علي فيها 9 مليار دولار، تو يتصرف فيها كيما بن علي. ياخذ في شهرية بن علي 31 مليون وعنده caisse noire فيها 9 مليار دولار كيما بن علي. abonnement في l'Audace ماهوش عامله. شنو المزايا اللي عملها عليا؟ كان عامل عليك مزايا لا يعدوا، المزايا اللي عملهم عليك. قدمتك للناس ووريتك الناس وعطيتك adresse تي وقريت لك بنتك وجبت لك البسيسه ووكلتك الكسكسي. شحال نقول اخر؟ شنو donc باش تعمل توا؟ باش نقدم قضيه. كلفت بيت بسمه عباسي، محاميه، واحدة من المحامين نتاعي، باش تقدم قضية برئاسة الجمهوريه، ولو عنده حصانه، مش برئاسة الجمهوريه، برئيس الجمهوريه، لترويج اخبار زائفه. يظهر لي سي احمد بن نور باش يعمل كيف كيف. وسمعت البارح على مقال طيب زهير، رئيس الفيدرالية نتاع مديرين الصحف، قدموا قضية زاد به. واضح. donc في الانتظار من الاحزاب السياسيه، فما كان حزب المحبة جديد اللي دعا المجتمع المدني باش يقف معاك بعد الحكم ب 16 شهر سجن. حسب ما قريت فما حزب واحد اللي هو حزب سي الهاشمي الحامدي اللي قال لازم نقفوا مع سليم بقى بعد الحكم بالسجن عليه خارج الفصل 115. لا لا، في بالي حتى النهضة زاد باش تتحرك. انا ما عنديش مشاكل مع النهضه، ما عنديش مشاكل مع mais حسيناها تعديت inaperçue. peut-être ما يحبوش، على خاطر انا je suis pas syndiqué، ما نعاشرش الصحفيين. عندي مشاكل معاهم صغيرة لكن مانيش قاعد نفضح فيهم. je considère les الصحفيين اللي سبوني كلهم avec des pseudonymes، que ce soit في فيسبوك ولا que ce soit la TCE، سبوني، يعملوا شوية mea culpa ولا يطلبوا السماح. كانوا ياخذوا فلوس من la TCE، نعرفهم كل شيء، ما نحبش نسمي. ياخذوا فلوس باش يسبوني باسامي مستعاره. اخي بالله سامحني، وقت يقولوا لي انا معناها نرقد مع بنتي، هايك موجودة في جوجل. تحب لي انا شنو هي الحكايه؟ هايك موجودة في جوجل، سبع جوابات. امها مرضت وانا مرضت، الا ما هي قالت لي papa tu t'en fous، laisse-les dire. هذا كلام هما يقولوه باش يدقدقوك. لا خلاو لا الام لا خلاو كل شيء. جبابه شوية مات عام 2009، تقول لك سهام بن سدرين انا بحذاها في l'Autriche، بحذاها. مشيت لفيينا راس العام ومشيت بحذاها، فهمتني ولا؟ يعمل لي تليفون خويا ليلة راس العام، يقول لك بوك شوية مات. علاش؟ خرجوا له في الحدث اللي امي جابتني dans un caniveau. شنو الحكايه؟ معناتها الكتاب الاسود تعمل في باله باش يكشف صحفيين ولا يفضح في ولا يسب في المناضلين اللي بنفس السبان نتاع بن علي عاودوا. انا قلت قبيلي ناقص كان يهبط DVD، les vidéos اللي كان يروج فيهم بن علي عاود يهبطهم على الكتاب هديه، تشري DVD هديه. بالحق معناتها par maladresse ولا نيه ولا ما نعرفوا. سليم بقى، شكرا ليك على كل هذه التوضيحات، بارك الله فيك، شكرا ليك.